السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير مزيانين كيف ديما. وعواشركم مبروك البنات ان شاء الله باش تمنيتو. ان شاء الله اليوم البنات غندير معكم مهلبية ونشاركها معكم، كتجي يعني بقوام كريمي. وقبل ما نبدا البنات بغيت نشكر مجموعة الصدق والتعاون برئاسة خويا اتوميكس. بغيت نقول له شكرا بزاف على التثبيت اللي فرحني البارح، شكرا بزاف اخويا اتوميكس، الله يسهل عليك. وشكرا حتى للمشرفات، الاعضاء المجموعة، البنات كاملين حتى هما اللي باركوا ليا، شكرا بزاف. وان شاء الله نبداو البنات في المقادير ديالنا. هنا البنات عندي طرود الحليب وغادي نضيف له 2 معالق سنيده. وهنا البنات الحلاوة كتبقى على حسب الذوق، انا درت سنيده بزاف لحقاش غادي نضيف في الاخير الشوكولاط ابيض اللي كيكون هو حلو اصلا. وهنا غادي نضيف 2 شاصيات ديال فاني، وهنا البنات عندي الكوك اللي طحنته غادي ندير تقريبا 4 المعالق، 4 المعالق البنات راني عابراهم. الكوك يكون مطحون ضروري صافي. وغادي نخلط هادشي مزيان. وهنا البنات النشا حتى هي 4 المعالق. وغادي نخلط هاد العناصر وغادي نديرهم فوق البوطه البنات حتى يعقد الخليط. وعاد نضيف لهم في الاخير الشوكولاط ابيض ومعلقة الزبدة وكريم شونتيي. بقاو معايا البنات. صافي البنات هنا من بعد ما حيدتهم فوق البوطه كيولي لها هذا الشكل. انا راه خليته شوية، يعني شوية برد، واخا راه باقي طالع فيه السخونيه. هنا البنات غادي نضيف الشوكولاط الابيض، هنا تقريبا واحد 8 القطع، وغادي نضيف معلقه ديال الزبدة، على هذا الشكل ما عامراش. وصافي وغادي نخلط هاد العناصر مزيان. خلط داك الشكلاط والزبده يذوبوا معايا. وعاد من بعد البنات غادي نضيف له crème chantilly. صافي هنا البنات من بعد ما خلطت دوك العناصر يعني الشكلاط والزبده، هنا غادي نضيف 100 غرام ديال crème chantilly غبرة، يعني غادي نطربها على دوك العناصر مزيان. صافي البنات كيما شفتوا بديت كندخل داك الكريمة مزيان في ال crème chantilly. القوام كيجي كريمي. صافي البنات هنا غادي نحبس من التطراب وغادي نجيب باش نبقى نضيفهم في الكؤوس اللي عندي. شو القوام ديالها البنات كي كتجي كريميه. هنا صافي البنات غنبدا نعمر، بسم الله. بهذا الشكل البنات. صافي وغادي نخليهم شوية فوق سطح العمل وندخلهم الثلاجة يشدوا راسهم، ونشوفوا الشكل النهائي. صافي البنات، هنا من بعد ما خرجتهم من الثلاجة وشدوا راسهم، زينتهم بشوية المكسرات. هنا عندي اللوز وشوية ديال الكاوكاو، هرمشتهم وزينتهم. ويمكن لكم تضيفوا غير شوية د الكوك واللي كان عندكم، زين اختياري. هنا البنات القوام كيجي كي قلت لكم كريمي، جربوهم ما تندموش، كيجيو خطيرين. ونتمنى البنات تعجبكم الوصفة ديال اليوم اللي شاركت معكم، وشكرا على المتابعة، وشكرا لمجموعة الصدق والتعاون مرة اخرى. شكرا بزاف والمشرفات وخويا اتوميكس، واللي بغى ينضم معنا المجموعة يخلي لي commentaire فقط وانا نوصلو. شكرا.